بونجور تو الموند. اليوم راح نديرو معكم دي ميني بيتزا. راح نديرو معكم لا بات تاع بيتزا اللي نديرها انا سوفون، تجي بزاف خفيفه و جو سي تعجبكم. الوغ هنايا حنستعمل لو بيتخا. انا لا بات تاع بيتزا ما تسحقش بزاف العجين، الوغ تقدروا تعجنوا بيديكم. الوغ هنا نبداو بلا صوص تاعنا نهضروا عليها. لا صوص تاع بيتزا ديالي شوفوا واش ندير فيها. ندير فيها نص حبه حار. شوفوا هذا ماشي حار بزاف، على بها درتو نقطعوه هكذا كبير. عندي سنينه تاع الثوم، عندي هنايا البصل، درت شويه بصل ما نكثرش بزاف البصل باش ما تجيش لاصوص تاع بيتزا فيها ريحه البصل بزاف. وهنا عندي دو طوماط، دو بون طوماط، هنا نقطعهم كبار ما يهمش، خاطر من بعد نميكسيها لاصوص طوماط تاعي نميكسيها. انا الزراعه هذه كي تكون خضراء نحيها. مام هذا البيض هذا اللي نصيبو فيه وسط لا طوماط نحيها، نحط سنيناتو. وهنا قلت لكم الفلفل هذا ماشي حار، تقدروا ديروه في بلاصتو فلفل حلوه، بصح فلفل حلو ديروا نص حبه تاع فلفل حلو، ما ديروش بزاف باش ما تجيكمش ثقيله لاصوص. هنا نحط الملح، نحط هنا زوج وريقات تاع رند. هنا اللي يحب لاصوص تاع بيتزا تاعو تكون حاره يدير فلفل دريس، اللي ما يحبش ما يديرش. وندير زعتره، وندير كاس اتاي تاع الماء. هذا واش ندير. وهنايا نزيد لها اون بانسي تاع السكر، هايدا نديرو شويه بركه. دوك هنايا ندير شويه زيت زيتون، ما نديرش بزاف. اللي ما يحبش زيت زيتون ما يديرش، يدير زيت نورمال، بصح هي اون جينيرال ما نطيبهاش بالزيت. ندير شويه زيت زيتون ماشي حاجه، شوفوا هكذا برك ندير ما نكثرش. دوك هكذا نحطها فوق النار طيب لي، نخليها على نار هاديه حتى نشوف لا طوماط تاعي دبالت كامل، ومن بعد نميكسيوها. الوغ هنا ندوزو لاباط تاعنا. شوفوا هنا حنكيل بالكاس، الكاس اللي يرفد 200 مليلتر، 200 حتى 220 مليلتر. نديرو زوج كيسان تاع حليب دافي. هذا الكاس الاول، وهذا الكاس الثاني. هنا نحط مغرفه تاع ماكله تاع خميره الخبز. شوفوا نحط هكذا، ونزيد نحط السكر، نحط مغرفه تاع ماكله. شوف هكذا نحطو، نخلط هاد لي ميلونج ديالي، ونحط الكاس الاول تاع الفرينه. هنا الفرينه تاعي راهي مصيره، انا دائما نصير الفرينه ونصير دقيقه قبل ما نخدمها. نحط الكاس الاول، نزيد الكاس الثاني، نزيد الكاس الثالث، فوالا نخليه يدور شويه. هنايا نزيد 4 كاس تاع الزيت، فوالا 4 كاس تاع الزيت نحطو، نزيدو كاس الرابع، وهنا نشوفوا شحال نديرو من الكيسان باش نشوف العجينه تاعي طمت. هنا نزيدو الكاس الخامس، وهنا نزيدو 10 غرامات تاع الملحه. هنا شوفوا درنا 5 كيسان، بصح هنا مازال تسحق الفرينه. نديرو الكاس السادس، بصح نقدروا ما نديروش كامل. لا شوفوا معايا، نحط لا مواتيه، نحط نص كاس قبل ونشوف. هنا نشوف لاباط تاعي
هنا تسحق شويه فرينه. الوغ نكمل كاع الكاس ديالي. درنا 6 كيسان. كي تشوفوا لاباط تاعكم راهي تحبط سيك مازال خصها شويه الفرينه. شوفوا لاباط كيفاش تكون. هنا تعرفوا باللي ما تزيدوش الفرينه. دوك هنا نخليه يتعجن واحد 5 دقائق هكذاك. الو دوك هنا نخلي لاباط تاعي تتعجن 5 دقائق ونولو لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لاباط تاعنا كيفاش تكون. كي تعجنيها لاباط تاعك تولي ليس و ميم طون شوفوا الاستيكا. فوالا دوك هكذا هي ما تلصقش في اليد. دوك نخليها تخمر. شوفوا هنا لاباط تاع بيتزا نخليها تخمر 2 خطرات. تخمر المره الاولى ومن بعد نكسر لاباط ديالي ومن بعد نزيد نخليها تخمر لا دوزيام فوا ونزيد نعاود نكسر لاباط تاعي ومن بعد نفاصونيو لي ميني بيتزا تاعنا. فوالا نجبد كاع في لي باغوا. فوالا لاباط بيتزا تاعي ندير شويه الزيت في يديا. فوالا نخليها تخمر نغطيها فيلم اليمونتير كيما قلت لكم نخليها تخمر 2 خطرات. لي فاصون تشوفوا كاع معايا لي زيتاب. اونتر طون لا صوص طوماط تاعي راه يطيب. دوك نخليها تخمر ونولو لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لاباط تاعي خمرت. هنا الله يبارك. هنا نديكازي لاباط. فوالا دوك هنا نزيد نخليها تخمر اون دوزيام فوا. فوالا وهنا لاصوص ديالي شوفوا خليت لها شويه الماء. هنا نحيت هذاك الرنط ونحيت هذيك الزعتره. فوالا دوك هنا لاصوص تاعي نميكسيها ندوزها بالبغا ميكسور. شوفوا هنا خمرت لا دوزيام فوا. دوك نولو ليها. هنا نوريكم لا غارنيتور راح ندير دو موديل. هاي ليك لاصوص ديالي شوفوا لاصوص طوماط ولات شويه ثقيله. هنا نزيد لها شويه الزيت تاع الطون باش تزيد تمد لها البنه. ندير شويه ماشي حاجه هايله تجيكم خاطره وتجي بنينه. هنا عندي البولي. شوفوا انا ما نديرش البولي طايب ونزيد نعاود نديرو في الفوغ. ما نحبش البولي تاعي ينشف. انا نديرو خضر نقطعهم اون فيلي تمتم يطيبه. وعندي بيان سور لي زونشوا. انا لي زونشوا كي نشريهم نغسلهم ونديرهم في زيت زيتون. وبيان سور هنا عندي زيتون كحل زيتون خضر. عندي هنايا شويه فلفل حار. هذا فلفل حار نديرو مع لي زونشوا. وعندي معدنوس وعندي شويه زعتره. وبيان سور عندي فروماج غابي. هنا الفروماج ديروا فروماج اللي حبيتوه. انا اليوم حندير معكم دو موديل. حنديروا بيتزا بالبولي ونزيدوا بيتزا او زونشوا. الوغ نروحوا لاباط ديالنا. انا الفوغ تاعي راني شعلاتو عندي 4 ساعات راني شعلاتو. شعلتو على 190 درجه مئويه. خلوه بيان سخون الفوغ تاعكم. شوفوا البيتزا باش تنجح لكم لازم الفوغ تاعكم يكون سخون وما تاخذش بزاف الوقت في الفوغ سينو تجيكم يابسه. الوغ هنا نكسر لاباط ديالي. نجيب شويه فرينه ما نكتروش خاطر لاباط هذه ما تلصقش تجي بزاف هايله هاد لاباطه. هنا ندير بوده و ميم طون ديغازي ما باطا. شوفوا هنا تحبوا توزنوهم باش يجوكم كاع متساويين تقدروا توزنوهم. انا جو بريفير نوزنهم باش يجوني كاع متساويين. نديغازي ما باط. دوك شوفوا لاباط تاعي نخليها تريح واحد 5 دقائق نغطيها بالطرشون. فوالا هنا لاباط تاعي خليتها تريح واحد 10 دقائق. شوفوا لاباط كي تريح. هنا نحل لاباط تاعي ندير شويه فرينه ما نكثرش خاطر لاباط ما تلصقش. نحل لاباط ديالي
نديرها مدوره. فوالا ونحطها في البلاطو. راني دايره بابي كويسون، نحل ونحطها. نزيد نحل الثانيه. نحطها في البلاطو. دوك نكمل هكذا، نديرهم كاع متساويين. الوغ نحط لاصوص ديالي. شوفوا هاد ثلاثه نديرهم بالبولي، وهادوما ثلاثه نديرهم بلي زونشوا. الوغ نرفد لو بولي تاعي، نديرو نحط الفلفل. تحبوا ديروا فلفل حلو ولا فلفل حار؟ انا نحب ندير فلفل حار. وندير زعتره، لي زونشوا يحبوا زعتره. وندير شويه معدنوس. وهنا ندير زيتون خضره. دوك هكذا لو بلاطو تاعي ندخلو للفوغ. كي يجوزو 5 دقائق نصيبهم تحمروا من تحت. انا نجبد لو بلاطو تاعي هنا، نغابي شيدار نغابي تاع البولي، نديرها بيان لو فرomage، نعاود ندخلها للفوغ وزيد تكمل 5 دقائق واحد اخرين. تقدر تلحق حتى 7 دقائق. شوفوا هنا لا كويسون من 7 دقائق حتى ل 10 دقائق. لازم الفوغ تاعكم يكون بيان سخونه. فوالا البيتزا تاعي شدت لي طون دو كويسون 10 دقائق. 5 دقائق الاولانيين لو طون حطيت لو فرomage، زدت لهم 5 دقائق الاخرين. انا البيتزا نشعلها غير من التحت، نشعلها على 190 درجه مئويه. لازم الفوغ تاعي يكون بيان سخون باش طيب لي 10 دقائق، ما تزيدش فوق 10 دقائق. فوالا شوفوا نوريلكم، تجي بزاف خفيفه هاد لاباط، بزاف هايله بزاف خفيفه. شوفوا طابت مليح من تحت. شوفوا كي نقلبها لكم طابت مليح. فوالا شوفوا نفد معكم ونقطع لكم. شوفوا البيتزا تاعنا كيفاش تجي بزاف هايله. شوفوا فوالا شوفوا تجي بزاف خفيفه. شوفوا فوالا هذه هي البيتزا اللي خدمتها معكم اليوم. هذه هي لاباط تاعي اللي نديرها سوفون في لي بيتزا تاعي. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درتها معكم، ان شاء الله تعجبكم. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.